احنا هناخد فكرة سريعة كده عن برنامج البريمير عشان لو حبينا نمنتج فيديو. اول ما بنفتح البريمير، لو انت كنت شغال على بروجكت قبل كده هتلاقيها كلها موجودة قدامك هنا على الشمال. لو حابب تفتحها ممكن تفتحها، لو مش حابب ممكن تفتح بروجكت جديد، نيو بروجكت، وبعدين بتختار المكان اللي تسيب فيه البروجكت وبتختار الاسم بتاعه، وبعدين بتدوس اوكي، وبعدين بتيجي هنا عند جنرال، بنيجي نختار السايز بتاعنا. في هنا مقاسات كتير بس احنا هنيجي هنا نقف على الديسكتوب ونختار 25 فريم بير سكند، وبعدين نشتغل على السايز بتاعنا اللي هو 1920 في 1080، ونختار هنا سكوير بيكسلز، ونسمي هنا الحلقة بتاعتنا ويندوز اوكي. هيفتح لنا البريمير بتاعنا، هو زي بالظبط الافتر افكت. تقدر تدخل على مكان الفيديوز وتعمل لها دراج، او نعمل كليك يمين وبعدين امبورت وندخل نجيب الفيديوهات اللي احنا عايزينها، يا دراج يا من امبورت. ده الفيديو بتاعنا. كل اللي احنا هنعمله هنسحبه على التايم لاين زي ما احنا شايفين كده. ممكن هنا نيجي نعمل فيت عشان نشوف الفيديو كامل. لو حبينا نتفرج على الفيديو بندوس سبيس. يلا محمود بوتشي، حلقة 1 شوط 1 تيك 1. او من بلاي من هنا نقدر نشغل فيديو. يلا طب عايزين نلعب في السايز بتاع الفيديو هنا هنعمل ايه؟ بنروح جايين هنا افكت كنترول، بندوس على افكت كنترول، بتظهر لنا الخصائص بتاعته. بنفتح هنا موشن، البوزيشن والسكيل والروتيشن. البوزيشن اللي لو عايزين نجيب الفيديو يمين شويه، عايزين نجيبه شمال، عايزين نخليه يطلع فوق ينزل تحت زي ما انتم شايفين. طيب ده هنا ريسيت للخصائص. عايزين نصغر الفيديو، عايزين نكبر الفيديو، نزل هنا تحت شويه. تمام كده الفيديو بتاعنا سريع. وهنا بقى الروتيشن، عايزين نلفه يمين نلفه شمال، عايزين نرجع طبعا كنترول زد او كوماند زد لو شغال بالماك. هنا الاوباستي لو حابب تخفيه تعالي الاوباستي بتاعه. وهنا بتقدر تتحكم في الصوت، في ليفل الصوت، تعلي الصوت او توطي الصوت. هنيجي هنا هنعرف ازاي نمنتج الفيديو او نقطعه. عندنا هنا الاداة دي اللي هو السهم ده بقدر امسك بيه الفيديو، اجيبه يمين اجيبه شمال. الاداة دي الاداة اللي بقطع بيها الفيديو، يا اما بدوس عليها بالماوس يا اما بدوس حرف السي عشان اقطع بيها. سي زي قط يعني. اوكي، نيجي نعمل بلاي للفيديو، بندوس سبيس او مسطره، او بنشغل من هنا بلاي. اوكي، إذا نتكلم كده. هنقطع مثلا الحته اللي في الاول دي زي ما انتم شايفين كده. بكبر هنا بالبلس او بالزائد الفيديو، او من هنا التايم لاين. اوكي، عايز ادلت الجزء الاولاني ده بدوس في عشان ارجع للماوس بتاعنا وبروح دايس عليه وبعمل ديليت. عايز اقطع حاجه تاني، يا اما بدوس هنا بالاداه بتاعتنا ديت، يا اما بدوس حرف السي بتتحول للشكل اللي انتوا شايفينه ده وبقطع بيها.
ممكن اقعد اقطع كذا حاجه. عايز امسك الفيديو مش هقدر امسك بيها، يعني لو جيت انا مسكت هنا هيقطع، لكن المفروض اعمل ايه؟ ادوس في يتحول للماوس، اروح ماسك الفيديو، اقدر ساعتها ارتب الفيديو بتاعتي. واللي عايز ادلته اعمل له ديليت من الكيبورد. تمام. لما باجي احط الفيديو جنب الفيديو ممكن ادوس هنا واعمل ديليت، يا اما ابقى ماسكه كده بالماوس وافضل اعمل له دراج لغايه ما يبقوا ماسكين في بعض. لو حابب ارندر الجزء ده من الفيديو بروح جاي اعمل ايه؟ ماسك الشريط اللي فوق ده، بجيب اخره، بروح جاي حطه هنا كده على اخر الفيديو لغايه ما يعمل الشكل ده. لو لقينا الشكل ده ما بيتعملش بندوس على المغناطيس ده بيتعمل. تمام. اوكي كده الجزء دوت جاهز كده للريندر. هنعمل ريندر ازاي او اكسبورت للفيديو؟ بروح جاي اكسبورت فايل فوق، اكسبورت ميديا، واختار الاكستنشن اللي انا عايزه. افضل حاجه هنا الكويك تايم طبعا، وبعديها على طول ال H264، يعني افضل حاجه الكويك تايم وبعدين ال H264. احنا هنختار ال H264 عشان هو اخف شويه في الريندر. اوكي، وبنختار المكان اللي احنا هنرندر فيه الفيديو. اوكي ونسميه هنا فوق سيف وندوس اكسبورت. هيبدأ يرندر الفيديو. وادي الفيديو ترندر اهو كده. تمام. لا تمام. لا اوكي كده الفيديو جاهز ان احنا ندخله على الافتر افكت. ده شرح بسيط للبريمير عشان لو عايزين نمنتج اي فيديوهات بسرعه على البريمير عشان نستخدمها في الافتر افكت. طبعا ده مش البريمير كامل، بس دي الحاجات اللي تقدر تساعدنا ان احنا نستخدم البريمير. اشوفكم في الحلقه الجايه. سلام. علشان تتابعنا اعمل سبسكرايب على اليوتيوب، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير.